بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالأمس استقبلنا رمضان والآن ذهب أغلبه، فلم يتبقى إلا أخيره وأفضله. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر ما لا يجتهد في غيره تحريا لليلة القدر. بيبنن رمضان استقبل قلت فرا درقه باقي تاجي ده أبزين بشي بلدين راتين مده إن لقورة تسده ليلة القدر حذر ما شتور بالا تينو راشي بصر عباد قجفان صوف راتي بالله بولي رسول كريم صلى الله عليه وسلم بشي داب قلتو راتيا فرا راتيا الله عباد قرطايتو بل فوين سندر توليدو الله عباد قريب الله باي بنن زيني كدين دين أمدي بالا قجي الله عباد قريب فجأة الحمد لله فرو زتلا فورينا فاري تورا أيد دين أمدي بشي داب قرو کوشش کرو گناه رو معاف کرو زنی که رمضان شریف لو فایری گناه رو معاف کرنا فاره ای با گناه مادی با خسارة مادی با بیشی نقصان مادی ای بالله رسول بود دعا گوجه گناه رو بالله خسارة بالله الله سبحانه وتعالى بقول توفيق دك اراتين مادي الله رب العالمين بالله لا القدر الله بالله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.